الزينبية للإعلام المرئي. طريت الزلم والخيل والنار ولا تانيت يسكن عجل غبار. أنا اجيت عليك اشوف الصار ما صار، رقيتك عالرمل وادر الرمل. لا يا زين، تخاف على الحسين من حرارة الشمس، مو كانت من تتنام. يقول الرواية يجي الحسين يلقاها نايمة بصحن الدار والشمس ما أخذ زينب، يظلل لها. الله. قالت ارد اوفيك ارد اوفيك على يدين يا اخوي، ارد اوفيك ويا على يدين وياي على يدين يا اخوي ارد عفرم. ايه على يدين يا اخوي ارد اوفيك، اوجبت في يا اخوي يظل قال اضطريت الزلم والخيل صوبين ويا صوبين، وعفت النار تسعر بالصواوي. انا اجيت عليك.